كيف الحال؟ يشد روحك الله مليح. يبارك فيك، الله يخطيك العزيز، الله يطول. داير live حتى كنسمع شي اخبار هزت عرش مصر. عرفتي راه ال live كان شاعل اصاحبي. ماذا يحدث؟ وقع والو خويا، غير مشينا لقينا بين تبون كان شفار، عرفتي ديك. لا كان ال live شوف اخويا، انا المعلومة ماشي ديالي، معلومة جابها لي واحد الصحفي سفيان، باش الامانة العلمية باش دائما ندير الاحاله. هو يقول لي هات ها شنو كاتبه La Presse Libre، واحد الجريدة في 11 مارس 1931 و L'Écho d'Alger 1931، ودايره واحد الاخبار ديال ان avis de recherche كتقلب على واحد احمد بن تبون اللي هو من البلدة ديال بومصغون. كان كيشفر الحوايج، هو كان tailleur، كان خياط، وكانوا الناس كيعطيو له الحوايج ديالو وكان كيشفرهم، كان كيديهم وداروا عليه recherche. فانا ذاك بومصغون قلت ربما يقدر يكون شي احمد بن تبون اخر ولا شي حاجة. مشيت للجزيرة لقيتهم دايرين الخبر، لقيتهم دايرينو ديال دايرين بان الاب ها منين دايرين الاب ديال تبون، دايرينهم هاد البلاصة هادي. شوف فين كاينه. من فكيك، فيكيك. Bon حدا فيكيك، كانت تابعه لفيكيك. فين هي الجزيرة؟ هي الجزيرة، هي الجزيرة في التعريف ديالها بتبون اللي كتهضر عليه.